يسعد أوقاتكن وأهلا وسهلا فيكن بفيديو جديد. وصفتنا لليوم شاورما الدجاج. إذا عجبكن الفيديو حطوا لايك واشتركوا بالقناة، ويلا نبلش. هون عنا نص كيلو من صدور الدجاج، بقطعن لشرايح رفيعة. وبس قطعتن بحطن بزبدية وبنزل عليهن مي وشرايح ليمون. وملعقتين خل أبيض أو يلي متوفر عندكن، وملعقة ملح، وبنقعها نص ساعة وبغسلها. ولتبلة الشاورما عندي بابريكا، زنجبيل، جوزة الطيب، بهارات شاورما، فلفل أسود وكمون وكزبرة ناشفة و7 بهارات، من كل وحدة ملعقة صغيرة. وبنزل ملعقة دبس فليفلة ولبن زبادي، وملعقة صغيرة توم fresh، ونص كاسة صغيرة عصير ليمون، ونص كاسة صغيرة زيت، وملعقة ملح، وبحرك. وبضيف نص كاسة مي صغيرة، وبنزل على التبلة الدجاج وبقلبهم مع بعض لحتى يتشرب الدجاج التبلة، وبغطيهم بكيس نايلون وبحطها ليلة كاملة بالبراد. وهي التبلة بعد ليلة كاملة، وبمقلاية على النار حطيت زيت وبنزل الشاورما. وبقلب لحتى تستوي. وهيك استوت الشاورما. وللساندويش بدهن كريم توم على الرغيف، وبحط الشاورما، وبضيف شرايح مخلل الخيار وبطاطا مقلية، وببلش لف بهذا الشكل. وبصينية على النار حطيت زيت وببلش حمر الساندويش. وبدهنها بزيت الشاورما، وبس تحمرت الجهة الأولى بقلبها. وبنفس الطريقة لكل الكمية. وهيك صارت الشاورما جاهزة. وهاد شكلها بعد التقطيع. بقدم مع بطاطا مقلية وكريم توم ومخلل، والطعمة والريحة كتير طيبين وبشهوا. وهي كانت وصفتنا لليوم، إن شاء الله تعجبكن، وصحتين وهنا.